هذا نداء الى الرئيس تبون وزير العدل. المادة 17، راكم في 10 سنين ما عطيتوهمش la grâce من وقت العصابة. سيد الرئيس، من كان سعيد وكانوا بوتفليقه، كانوا ناس يبيعوا المخدرات، كون يدابز غير مع جاره غدوه يطيحوه الدرك الوطني ويدوه للحبس ولا الشرطة الوطنية، يجبد جوارينا اللي كانوا ناهيينهم ما مخليناش يبيع. احنا عندنا اصحابنا ابرياء ولاد حومتنا. انا نعرف واحد الانسان، سيد الرئيس تبون، شي انسان، نعرف بزاف ناس رايحين في الباطل. سيد الرئيس، كانوا يبيعوا المخدرات، سيد الرئيس تبون، وكانوا يبيعوا المهلوسات والصاروخ والروش يبيعوا. سيد الرئيس تبون، النهار اللي يطيحوا يجبدوا انسان خدام حلال عنده حانوت وربي رازقه. علاه؟ بيقول لك يسلكني، بيخلص عليا، بيدير لي bâtonnet، بيعطيني الدراهم ونسلكه. هم رايحين في الباطل سيد الرئيس تبون، هم خادمين 10 سنين، 20 عام، راهم رايحين مباصين. كنا قارعوا لك في 5 juillet تفرحنا، ما جاتش. قارعناك 1er novembre وما كاش. ماذا بينا هذا الراس العام ان شاء الله بربي يخرجوا لوليداتهم. انسان خادم 20 عام ويخرج برا، شا غادي يعاود يتاجر بالمخدرات؟ سيد الرئيس تبون، حنا ما راناش نعرفوا بين اللي داير واللي ماشي داير، راهي مخلطه سيد الرئيس تبون. بصح كاين ناس ابرياء نتحملوا المسؤولية تاعهم امام ربي من ما نهضروش عليهم. سيد الرئيس تبون، كاينين ناس كانوا يتاجروا بالمخدرات، جبدوا ناس هربوا لاوروبا، راهم عايشين في اوروبا، راهم recherchés وما راهمش هانين. بزاف ناس يقول لك الحراق اللي راهم recherchés سلك راه لاوروبا، هذاك ما سلكش، هذاك راه هنا في الحبس. وتجي تزورها امه بالك تسلك وترقد هانيه، راه عرفتها باللي راه في الحبس. بصح الام ولا الاخت ولا الخو ولا الاصحاب من يشوفوا صحابهم recherchés في الباطل سيد الرئيس تبون، ويعرفوا باللي راهم في اوروبا، ما غاديش يرقدوا. يعرفوا باللي يجي النهار اللي غادي يجيبوه هنا ويروح للحبس، غادي يكون يعيط غير لامه ولا اخوه، يقول لك راهم هودوه قبل ما يسقسي عليه. في بالي قبضوا، في بالي هودو. سيد الرئيس تبون، شوف لنا بالامر تاعهم. الحراقه مساكين اللي راهم في اوروبا راهم مجرجرين. كاين اللي راه مسكين ماشي من recherché كاع، رايح باش يشوف حياته، راه مغبون في ال passeport. كيما هما في فرنسا راهم يزيروا يبدلوا قوانين، حنا ماذا بينا تاني الرئيس تاعنا يوقف مع الحراقه ويبدل القوانين تاعه ويشوف لهم الباسبورات، اللي خصها passeport يقول امره. هذاك تاني راه مسؤول، راك مسؤول عليه سيد الرئيس. هذاك تاني ولادنا، هذوك ولادنا، وما كاش اللي راه يهضر عليهم سيد الرئيس. الحراقه صاي يخرجوا من البلاد، بصح يقعدوا من المسؤولية تاعنا سيد الرئيس تبون بانا نهضروا عليهم. وما غاديش نهضر لك على ناس مساكين راهم recherchés، راهم في مغرب سيد الرئيس، راهم يتجرجروا، راهم يخلصوا بعد على والديهم ورايحين في الباطل سيد الرئيس تبون. كاين اللي راهم في ليبيا وكاين اللي راهم في تونس، امية تاعه يشوف امه وما داير والو سيد الرئيس. جاب دينا في الباطل، قاعد يتحمل في الرخص وفي الدل وبالشكي الشكامة هادو حاقرينه. كاين انسان من يشوفوه recherché ويولي يتسلطوا عليه، ما باش ما ينجمش يرجع الاعتبار تاعه، غادي يكون يهضر يشكموه، يهودوا، يروح في الباطل الحبس. راهم عايشين مساكين ودنيهم دايرين هاك. سيد الرئيس تبون، ماذا بينا هذوك ولادك، وحنا جزائريين معروفين باللي واقفين، ماذا بيك تطلع ودنين تاع ولادك، خليهم يعيشوا رجال. كاينين اللي تزوج، كاينين اللي كانوا هنا دعوة شر سيد الرئيس تبون، راحوا لاوروبا تزوجوا واستعقلوا، راهم يصلوا ويترينوا ويعبدوا في ربي. وكاين اللي راه عنده وليدات خصها passeport، كاين اللي راه recherché. هذا انسان خدم كواعطه راه تما، كاين اللي خدموا كواعطهم وراهم recherchés هنا. انسان خدم كواعطه راه recherché، عطو amende شحال راه فيك، خلص بالعام، يخلص، يخدم ويخلص بالعام، عطو amende. حنا نستافدوا من الدراهم والسيد راه في اوروبا عايش، ما غاديش يعاود يرجع يعيش هنا. هذه مفروغه بلا ما خموا فيها. شوفوا لنا في الامر تاع الحراقه، جيناكم في جاه ربي. كاينين الناس، هذه المادة 17 زمرت بزاف، هذه قاهرة الرجال هذه المادة 17 السيد الرئيس تبون. انسان يبيع في المخدرات غادي غير تهضر معاه يقول لك والله نديك معايا ويديك سيد الرئيس الحبس. وعارفيني بلي انا بارئ وما عندي حتى اتصال معاه وما نتعامل معاه، كون غير دابزه. ça dépend، كاين ناس كانوا يبيعوا المخدرات والمهلوسات والصاروخ، قبضوهم عندهم دبزه غير تاع عائلة ولا عندهم حكه تاع جوارين، يقعد شاد. هذا الانسان اللي يظلم عباد الله. كاينين الناس سيد الرئيس تبون هنا كانوا يبيعوا المخدرات، منا جبدوا ناس ابرياء في فرنسا عايشين ولا عايشين في الالمان ولا عايشين داينهم في الباطل. هذه المادة دمرت عباد الله سيد الرئيس تبون. شوفونا في المادة هذا الأمر اللي يطيح يجبد ناس أبرياء. شوفوا لنا غادي يدمروا كاع ولادك للحبس، ويوم يدمروا غير رجال. سيد الرئيس تبون، اقسم لك بربي لا ناس ابرياء راهم في الحبس، ما يستاهلوا يعيشوا دقيقة في الحبس، يعيشوا برا. كانوا واقفين مع الفقراء وواقفين مع المساكين وواقفين عند رواحهم وخدامين حلال. من التحرحيره والغيرة تاع هادو المنافقين، داينهم في الباطل، جابدينهم معاهم، حسد وبغض وغل. كاينين الناس راهم في اوروبا، سيد الرئيس تبون، كنت ترفع عليهم وتعطيهم اعفاء، كاع يهودوا، كاع يستاهلوا باه يعيشوا في البلاد. هنا كانوا يخدموا الحلال وكانوا غاية ومقابلين اولادهم. بسبب هذه المادة اللي يطيح المخدرات، اللي يطيح يجبد عباد الله، الناس ولا تخاف ولا تهرب. انا نعرف باللي واحد راني داير معاه العيب، سيد الرئيس تبون، ويبيع المخدرات، نولي خايف، نولي خايف هذا غادي يطيح يجبدني. ما عندي حتى دليل معاه، ما صاحبي، ما هضر معاه، ما هو ما الدرك الوطني والشرطة ويعرفوا باللي هذا التاجر تاع المخدرات، هذا السيد من اللي راه جابده في الباطل، بصح ما عنده ما يدير، شاهد فيه ب10. حسبي الله ونعم الوكيل. كوراهم غير يخدموا هنا مساكين. كاينين الناس يسكنوا في وهران، السيد الرئيس تبون، ولا يسكنوا في اي ولايه، يبعدوا على دارهم محبوس، يبعدوا على دارهم، يدوا الصحراء، يدوا الجنوب، سما منا و clandestin ويا راحه. كاين اهالي ماتوا في الطريق، يتحملوا المسؤولية تاعهم هادو اللي جبدوا الناس ابرياء وداوهم معاهم. حسبي الله ونعم الوكيل. كيما راكم تغبنوا في امواتهم، ربي يغبنكم انتم. احنا ما نطلبوكمش على امواتكم، ربي يشدكم في امواتكم، بصح انتم حسبي الله ونعم الوكيل. على راكم تبكوا في الامهات، في ابرياء، ولادها بارئ، ولدها بارئ، وعلى بالها باللي ماشي خاطئ كاع، وانت جابده ودايه 10 سنين ما مدولهمش la grâce. كاين اللي راه خادم 20 عام، سيد الرئيس، اقسم بالله من وقت العصابه، اقسم بالله ما شاف نهار تاع la grâce. حسبي الله ونعم الوكيل فيك.